الصين تجدد الإنذار باللون الأحمر في مواجهة ارتفاع درجات الحرارة. وبحسب المركز الوطني للأرصاد الجوية الصيني، فإنه من المتوقع أن تتعرض أجزاء من البلاد لدرجات حرارة تتراوح ما بين 35 إلى 39 درجة مئوية. المركز أضاف أن درجات الحرارة في أجزاء من سيتشوان وتشونغتشينغ وهونان وجيانغشي وتشيجيانغ ربما تتجاوز 40 درجة مئوية. ونصح المركز السلطات المحلية باتخاذ إجراءات الطوارئ لمواجهة موجة الحر الشديد من خلال تعليق العمل في الأماكن المفتوحة تحت درجات الحرارة العالية، وإلى اهتمام وثيق لتدابير الوقاية من الحرائق والاهتمام بشكل خاص بالفئات الضعيفة. الإنذار باللون الأحمر هو أعلى مستوى في نظام الإنذار المكون من 4 مستويات.